मान कारी बहुत दूर का लंबा सफ़र तय करके यहाँ हमारे दरमियान पहुँचे। मैं उनका बहुत ज़्यादा ममनून और मशकूर हूँ। मैं दरख्वास्त गुज़ार हूँ जनाब हज़रत मौलाना कारी मोहम्मद सादिक़ साहब गंगोही दामद बरकातुहुमुल आलिया, बिना किसी तमहीद के दरख्वास्त गुज़ार हूँ कि आएँ और कुरान करीम की तिलावत से हम सब। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वमा खलक़ना अस्समावाति वल-अर्ज़ वमा बैनहुमा इल्ला बिल-हक़्क़। वइन्न अस्साअत लआतियतुन फस्फ़हिस-सफ़हल إن ربك هو الخلاق العليم. ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم. لا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم ولا تحزن عليهم واخفض جناحك للمؤمنين.
وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وإن الساعة لآتية وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وإن الساعة لآتية فاصفح الصفح الجميل إن ربك هو الخلاق العليم إن ربك هو الخلاق العليم ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم لا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم ولا تحزن عليهم واخفض جناحك للمؤمنين وقل إني
كما فاصدع بما تؤمر وأعرض عن إنا كفيناك المستهزئين إنا كفيناك المستهزئين الذين يجعلون مع الله إلها آخر فسوف ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين واعبد ربك حتى يأتيك اليقين
واعبد ربك حتى يأتيك اليقين بسم الله الرحمن الرحيم أتى فلا تستعجلوا سبحانه وتعالى عما واعبد ربك حتى يأتيك اليقين بسم الله الرحمن الرحيم أتى الله فلا سبحانه وتعالى عما يشركون بسم الله الرحمن الرحيم سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله أحوى سنقرئك فلا الله
سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكر فذكر إن نفعت الذكر سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا
صحف إبراهيم وموسى. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب ملك الناس إله الناس. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
صدق